السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور والسرور والصلاة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيباتي الفضليات المشتركات، كيف حالكم حبوباتي؟ توحشتكم. الحمد لله رجعنا من السفر بصحة وعافية، وكان سفر يعني ممتع، كان سفر يعني في الحقيقة سفر عمل حبيباتي، وإن شاء الله يوصلكم ربي وتروحوا انتم ثاني إن شاء الله تحوسوا بإذن الله. أنا كان سفري مختص يعني فيه تحواس وفيه مجال عمل. أنا اليوم رحت جبت ألبسة، جبت ألبسة نسائية وحبيت كما نقولوا نتاجر فيها، وإن شاء الله ربي يبارك لي في رزقي ويبارك للمؤمنين بكل حبيباتي. وحبيت نشارككم اليوم واش جبت، ولو بعض يعني من الفساتين، لأن معظم المشتريات اللي اشتريتها يعني اخذوها، يعني ما بقاليش بزاف. حبيت نشارككم في مجموعة من الألبسة، مجموعة من الفساتين النسائية، ان شاء الله تعجبكم حبيباتي وتابعوني. ما تنساوش حبيباتي j'aime، حبيباتي j'aime ما تنساوش، وجرس التنبيه ليصلكم كل شيء جديد حبيباتي. تفرجوا معايا. هذه روبة قطن من النوعية يعني الرفيعة. هذو بلاير ثاني جبتهم معايا، يعني ثاني بلاير هايلين توع دار، جبت بالالوان. جبت هذو تاع الريش، هذو تاع الشعر هذا. جبت هذو تاع الوردة ثاني هايلين ما شاء الله. جبت هذو الاخرون كيما الاولين هذو. جبت حوايج بزاف، بصح حبيباتي الحوايج بزاف هزوهم ماليهم وما لحقتش باه نصورهم، لحقت تعبانة عيانه وجاو هزوا الحوايج. وان شاء الله ممكن نزيد نعاود داكشي، ما نزيد نصوركم كي يلحقني الشحنة نتاعي ان شاء الله، ممكن نزيد نصور لكم حوايج اخرى. الكاتات نتاع صوف ممكن نوريهم لكم ان شاء الله. حبيباتي ما تنساوش j'aime، ما تنساوش حبيباتي دعموا للقناة، وان شاء الله نكون في المستوى دائما المطلوب نتاعكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى اللقاء حبيباتي، إلى موعد آخر. هذه روبة تاع دار gris، style simple، كاشمير حر، يعني هايلة ما شاء الله، خفيفة مقطنة، يعني والله روعة، يعني تلبسي وتغسلي ثاني ما شاء الله، صحاح الكيف. حاجة تاع يومي، هذه حاجة تاع يومي تلبسيها، ما متفادافين هايلين كيما راكم تشوفوا. هذه روبة style حجاب مخدومة بالقطيفة رقيقة، وفيها هذاك التخطيط الأكحل، ما شاء الله. حجاب ثاني هايل تاع بنات يقراو، تاع خرجة. هذه روبة ثاني gris، ثاني ما شاء الله، يعني تحفة، فيها الشقة من تحت، روبة عراسي ثاني بالعراس بالعقاش ثاني مركب مليح ثاني ما شاء الله، style تركي ثاني d'origine. يعني تلبسي وتغسلي. قش ترك الحاجة يعني المليحه فيه d'origine، البسي واغسلي ما يروح له والو، يقعد سنين كي تغسليها تعاود تولي جديدة، يعني ما شاء الله. يعني هذه روبه قطيفة بالذرعين، روبه ثاني style soirée تاع سهرات ثاني تاع عراس، العرايس واللي يحب يلبس يلبس، مش غير العرايس. بالعقاش، معمره عقاش، فيها هذا ال pierre الكبير لاصق بال pince الدخلاني هذا من داخل فيها. شوفي كيفاه جاية هي بالطول واقفة، حاجة يعني روعه، حاجة style. حاجة ما شاء الله هايلة. حبيباتي هذه آخر ليلة في اسطنبول، في مطار اسطنبول. العودة إلى أرض الوطن الجزائر. اللهم لك الحمد والشكر يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا في المطار. والله غالية، روحي تشوفي. هذا الأوتيل عطور، بيع العطور بأنواعها. أنواع العطور. كل أنواع العطور، يخلوك تدير وتشوف الريحة اللي تناسبك تشريها تشوفها. هذا أكل في المطار يبيعوا فيه. حبيباتي هذا الغداء تاعنا، آخر غداء في اسطنبول. هذا هذا المسجد من الداخل، قلت لكم راني نسأل، سألت فعلا. وهذا قبور تاع السلاطين، ضمن السلطان سليمان وأولاده. مدفونين هنا في الجامع هذا. من الخارج، من الأعلى.